اهلا بكم ولاد، معكم احد من قناه احمد ستيشن. رجعت لكم فيديو جديد من روبلوكس، واليوم ولاد نلعبوا سبونج بوب تايكون. كيف ما قلت لكم باش نجربوا تايكونات الكل بالطبيعه. انا الولاد توا بديت في الدار باش ما نطولش عليكم فيديو، باش ما تقلقوش. عملتهم الفلوس كذا وكذا، حاول نحط الماكينات نتاع الفلوس ونسلحها نسخه. انا جيت نعمل دروج ملي خطرت لي تصوير الولاد. طلعوا شكون اخترت شايفين كان اخطبوط هذاك اللي غني. انا حبيت نوريكم لعبه شوفوا قداش هتحفونا. الولاد تعطيكم بالكدا دفورات، انا بنجحكم نحكي كيك واش علينا ما عنديش دفورات. سبحان الله، 8000 ظل يجيو قد قدوني يجيو قد شو الدروج محليه. هاي الولاد هذي التايكون الوحيدة أطول من خواتها، هذي فيها برشا. جربت لعبتها مرة قبل وقت خذيت سبونج بوب. من غير ما نحكي لكم فزت عليكم شنو فما باش تلعبوا وحدكم. انا شنو نوريكم هكا هاو شكون لعبت خايب. بدلت لبستي بدلت سكين واللونات والشابو. قد ربي في الحفلة اللي وعدتكم باش تشوفوا قديش نكون ماهر. اما خسر ريحة البرفان ما فماش. جناحات هذوكم من اول ما بديت نلعب صاحبي هذي وليت تحبوا نقول لكم شكون وحدينا نتاع الحفله. اللي يحب يدخل في الحفله يقول لي ندبروا السيرفر فارغ نتاع تيكون في كان كايبه ولا زوز نتاع ماجيك تيكون ولا اي وحده شو نكون فيها. شو نقول لكم اللي ما عندهمش اليوتيوب، انا عندي ديكس صاحبي، ديكس واخوه ديكسا اسمه على ذي روبلوكس دون ذاك الاسامي. ديكس واخوه ديكسا واخوه جوزف ما نعرفش يدخلوا ولا صحابي هما. واللي عنده شي يوتيوب بالطبيعة انا يوسف ستيشن لاختيست جيمر سلاشر بي جي جي. واللي يدخل اسمه فرينوكس كيف عنده شي يوتيوب مازال ما هبطش الفيديوهات. وتو تشوفوا الحفلة قدام محلاها. زلت ما عملتهاش انا ديجا نخمم فيها. ما لازم 13 نهر لازم نفيد ازاي لو ليش نوريكم الفايدة بتاع الأسلحة. بدون ما تدخل يكون عندك سيف دافع بيه على روحك مش قوي ياسر. لكن تجي مثلا ماشي يدعروا دولك تقتلهم هاك اقتل من غير ما نضيع الوقت. لو ريت فما لعبة لهنا تعجبني مش لعبة هي كيكة عشان نضيع الوقت باش ناخد فلوس مبركر. ما نحنا بيه في باركور لعبنا كاللعبة حق الولاد لعبتوها اللعبة. ما لعبتها 1 2 3 ما خلطتش ما دخلتش. عندي فكرة نجربوا من هذي. خلاص زعما تشبعتوا بالمبايل اي فكرة. ما نسيل طلع انا الربح ويلي. شوفوا ريت بذي اللي في يدي مش تشبه اللي غاديكا. هايك راح نوريكم هايك موش فيه مغروم بالعزف. ريتو شبه فم. اوكي تحبوا بس يا الولاد تبعثولي انفيتاسيون وليو اميات على روبلوكس ونلعبوا مع بعضنا. واللي يحب يدخل في الحفلة يقول لي نورمال اهتوا الكومنت كيف ما يقولوا اليوتيوبرز وقولوا لي راني نحب ندخل في الحفلة. شوي فما زوز لهنا حاجتي بزيد فلوس فقير راني عاونوني. قالوا ليش نرجعكم تصوروها اليوم نفطر خاطر ليزي اليوم نعدي دوار المات. انا استيماني اليوم انا نعدي دوار المات والبارح مش لقيت خاطري بالكدا وما تسحرتش ما عملت هاد شي. يخي فطرت خسارة. واكتبولي نتوما صايمين ولا فاطرين تنساوش.
وسامحوني نريد دعمكم في فيديو شادو فايت باهي، ما فهمتش علاش حطيتولي 3 ديزلايك. كل الفيديو خايب، كي خايب قلت نصلح فيه حاجات ونعمل فيديو اخر. عليك كي بذلك عملت الشيء تعملوا في ديزلايك، مش حرام عليكم؟ مانيش خوكم انا، سمعني وليت نحكي كالكبار، نحكي كالكبار وانا مازلت نقرا في الكوليج. سبحان الله. زعما مانيش فاهم. الولاد هنا بتاع الأسلحة وهنا بتاع الدار تو تشوفوها من بعد. هذا سكين، لا مش سكين، لأن الولاد خلينا كما نقولكم تشوفوا واحد 25,000 هذاكم تعرفوه بتبعتكم 12 جنيه. هذا سامحوني. والولاد كان تشوفوا كيف بديت لكم دار طول كيكة حاضرة من باكوه، مش حاضرة كيكة شوية، خاطر كنت أولا محبيش نضيع عليكم الوقت، وثانيا كنت نركح في الأجواء باش نجم نسوي فيديو به، لا صوت كهرباء لا صوت الجيران لا صوت حتى شي. هذه أغنية سبونج بوب تفكرني في قبل. شنو نعمل زعما تو؟ خلينا نجربوا هذي الولاد السلاح هذي تخيلوش يباه. شو مثلا نحطو لنا شو عز نيزك باش تبدا. اهو كان نيزك غادي، وهو نيزكون، اهو كان نيزك غادي، ده الفرق. اهو كان نيزك، شوف النيزك انت يا ربي. هذا جايب حذايا نزلوا برشا. ولازم نقولكم اللي عجبه الفيديو حط لي لايك، واللي مش مشترك ينزل يفعل الاشعارات باش يوصلكم كل جديد. هذا جمعة قعدت نهارين نحفظ فيها. فاتك ريتو الولاد سلاح هذا شي فايتو تاعنا يزك جنت شبت هذيا بتاعي يا ربي. يا ربي الباركور غلب عليا والله. لحظة نعود بشوي، نطلع لهنا ونبقى نجيو لهنا نبقى نجيو لهنا. شنو ما عشان نجم تزيد الله يسميت. لحظة نجمش نزيد هذيك خير. شو الدبابة غادي دوروا وين مايكل جاكسون هوني. حاصر هذي والله ما قلت والله ما كملها هنا، نكمل بالطاق. وفما لعبة الولاد بو 4 تاع تايكون تحفونا هاي. مثلا فريق تايتنز نقولوا فيه 4 خاطرهم حطوا فيه كان 4، حطوا ستيلفاير وريفن وروبن وواحد اخر نسيته، منجمش نقولكم بيسبوي ولا الاخر كالروبو. هذا الطاق الاول لحظة. هي برج التايتنز تبنيو هما 4 صحاب يلعبوا في لعبة، يلعبوا يبني في فرد. انا الولد عملت فكرة، قلت في الحفلة مثلا خرجنا نلعبها، طلع شكون انا والاختي زكين ويوسف ستيش والاختي لا شكون هذا نفقدوه نوب ولا ايه نغيروا ليش نوريه لكم 5000 مدري شنو 5000 مغلاه الدنيا طاشحت. السوين خارقة العادة ونسنس المكان هذي تجري اخر قال نكمل لكم. ولا ما نحليش نعرف. الجروب الاول فيه ديكس واخوه ديكسا واخوه هذوما. ديكسا هو اللي قد لي جناحات وانا تليت بلبس البقر والجروب بتاع اليوتيوبرز هذا يخرج لك عبر شفتوا ليش يتخرج. والجروب الثاني فيه انا احمد ستيشن يوسف ستيشن
لاختيز جيمر وسلاش البي بي جي سلاش البي جي جي. تعرفوا هذا 14,000 يا ماما على الفلوس يا ولد تجري يا ليه هذا هذا يلعب كيف يلعب بيسي هذا يخليوني قالوا حاجة ايه لاني عجبان سري يا هو شايفين يا غالي قول احمد خايب اني نقد لك في دارك نبني لك فيها نعاني فيك الفلوس فين وصلت 19,000 ولا بيه خلي تزيد شوية نمشي نحط مكان متاع فلوس بس تجي تجي الولاد كي تحبوا الفلوس متاعكم اللي يوليو يجريوا اكثر كي تحبوا توليو الفلوس متاعكم تجري اكثر حطوا كالماكينات الماكينات الكعب هذوكم مثابة فلوس لاري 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 ايش هذا هون إذا بعثلي هنا جيدة شنو قد غادي ولا مخسر راني ندي من ندك برا هاي صحيح يا عاشق باش تكيني راني دون جرمنا زي فرق عليهم الدار نكتب لهم هاي برك نكتبهم اللوخي زي ما فازم تاع شتيح تختفل هنا الوقت كي تحبوا سكينكم وليش تحطوا سلاش خط ومن بعد تحطوا لصقة ومن بعد تحطوا سباس دونس شفتوا ولي يشطح اي يشطح اي يكبس اي ينزل والله عرفته غدار يا غدار والله تهر والله مفرقة حاليكم في هالبيب لا تربح تشافك هاي viens ici شو ريخم شبه فيه قول احمد خايب انت هو بالجدار تمشي يا ربي حصرتني نجم نقدر منها نستعمل بيه ما اللي عملوهم هم البيبين غيرش لازم يخرج هذا يخلي فيه هذا ثلاث شكون جبت على السيف وين مطير هاك شايفين انت غدرتني بكري لا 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 سيف فوق من سيف يا ربي داري والله توحشت 67,000 زغرتو يا زي زغرتو هاي بديت تلاقي الانترنت هاك راجت هاك نصغر شوية هاك لوتشني ناخذ زعما هذي لا هذي تاني ناخذ هذي لكن شايفين صورتي فيه
بنيت نخرج يتصور شفيق. نشوف سامكين نظام ذات التبين قنبلة. الصوت الأحرف ونريد كيش نقص من صوت الأحرف هذا لازم نقص من صوت الغناية. واش نعمل نقص من صوت الغناية؟ وينك الطفل؟ لا ريكي بس روح انتي مش تحكم فيه. نطلع هنا طيق ماك راجل البرزة بالسيف. اي موت راني برو ما نحبش الشهرة. لا ما نتجاوب ايش دخلك انتي برا حط من كل بحذك. معناته سكيني لماع انا براق زعما كملها الدار ولا تحبوا بالاجزاء؟ كي تحبوا بالاجزاء نكمل لكم حلقة بجزء واحد اخر. شفما ميزك ولاد شنوريكم دار شفيق وكرهناكم الفيديو. جات تعملني وزني 50,000. ليش نكمل دعوة سكين ونكفو ونعمل تصوير؟ ايش قولكم؟ لازمني 50,000 تو لازمتني 13,000. نستنى زعما ولا نمشي نعمل دورة ونرجع؟ ليش نعمل دورة ونرجع خير؟ شكون يحب يعاركني يعني بالمزمار؟ شدلكم مزمار رد بالكم راهو مزمار راهو. سبونج بوب سكوير بانس سبونج بوب سكوير بانس. شوفوا ايش عاملين في سبونج بوب هذا. كلها اوبن اوبن علي الباب. الصح من الغدارة باه تبع العرق مالنت. يا عندي 50,000. شنو فيها بدل ما اتهرب فيه صح مش بالعانة تتذيف التصوير. نحط كل شيء في دور. اللغة تخرف هذه لغة بشر. سبونج بوب ايجا انتي ايش تبع العرق حاطين زدم عليها هاي نظف. استوصلت مت بالله زيغ قتلها والله يرحم والديك. ما تربحك حرمت علي مش لازم.
هذي الولاد. الله غالب لازم نصرفوا حاجاتنا في حاجات، نصرفوا فلوسنا في حاجات تصل. توقع 75,000 هذا ايش تعمل؟ هو يعطيني مسكين 75 و50. لازمني برشا محبش نحسب نتاع بروحي، لازمني برشا. كان هو ياخد ثاره حتى ياخد ثاري تو نشيله تو أنا جيتك هاي خوافة. لك الحق تخاف من الراجل، أنا مش لازم. الله غالب اللي تقطع خرجت من اللعبة، أما مش لازم. هو بركة ياخد ثاره فيه زوز، ثاري أنا بثاره هاي ما يرحم والديه هكا ولا هكا. هي ذي نمشي لداري. عملت الحشو فيه كل من الحيوت مازلت ما عملتهمش، لا سقفت الفوقانية لا عملت. هذا انا مزروب تو عندي بالماشي. لازم 50، لازم 10,000 اخرى. هيا 10,000. اي نجربها مرة اخرى، محلية الغناء. لا ولا والله تحفونة طلعت اشتق. الولاد هاون توا الفلوس خلطوا ل20. ناخذ 50,000 متاعي. شني والله تفجعت نخلي واحد تخلي. قلت كيف تخلي. والله محلية الدار والله تحفوني. ما تكفينيش حتى لو البيئة تكفيني بريسك النص ولا أكثر من نص أكثر. تعرفون الدورة يخنزيلو بركة نقعد شوي ناخذ هذايا حق شوي واحدة تو شفتها. شوفي يتطاير. ناخذ سكين وناخذ هذاك ونكمل سلاح هذاك. فكرة لازمنا أكثر أقوى برشا فلوس. لازم سخطة فلوس. نخرج نعمل تورة اللي تقولولي باللي نجم نبعث الفلوس لصاحبي على روبلوكس. نجم نبعث الفلوس لبعضنا. هاي موت هذايا نعرفه، هذايا ملك البحار 7. الولاد هذايا